بالنسبة لبناء العلاقة الجيدة بين الأطفال بتبلش التحضير لها من لما تعرف المرأة إنه هي حامل، لأنه هي بتصير تفكر أنا كيف بدي أعرف ابني على انه جاي خي او اخت جديده. اكثر الاوقات نحن شو بنصير نعمل؟ بنصير نساله للخي او الاخت الموجود انت بتحب خيك؟ بدك تلعب معه؟ هذا الشيء بيعمل مثل نوع من قلق للولد، لانه بصير يفكر انه كيف يعني انا بدي احبه؟ شو يعني خي اصلا؟ هو بيكون منه عارف شو معنات هيدي الخبره، لانه بعد ما صارت. اذا بده يجاوب بينه وبين حاله ايه بدي احبه لانه كل العالم عم يسالوه بطريقه متوقعين الجواب يكون ايه، وهو ما بحس بهيدا الشعور بده يحس بالذنب انه ليش انا ما بحبه. واذا قال لحاله لا انا ما بحبه بده يحس بالذنب لانه كل العالم حواليه متوقعين انه هو يحبه. فلازم نحن نبتعد عن هيدا السؤال ونتركهم هن مع الوقت يكتشفوا حالهم الاخوه ويحبوا بعض. كنا نحن وصغار بنتخانق مع اخواتنا بس بالنهايه كلنا بنحبهم. فهيدي الاشياء بتجي مع الوقت وما بتخلق من لما بيخلق الولد، بتخلق مع العشره مع اللعب لما هن يصيروا يتعرفوا على بعض. تاني شغله نحن بنعملها كاهل بنصير بنقول له يي ليك هدول التياب كانوا لإلك وهلا صاروا لخيك. هذا الشيء كثير بيعمل قلق عند الولد، بصير هو يقول انه ليش انا اغراضي صار في حدا تاني عم ياخذهم بلا اذن. معقوله كمان امي وبيي كمان ياخذهم الولد انه ياخذهم هذا الطفل الجديد مثل ما عم ياخذ اغراضي بلا اذن؟ ما ضروري هو يعرف انه هدول الاغراض كانوا له، يعني نحن فينا بكل بساطه نجيبهم ونحطهم ونعرفوا عليهم انه هن اغراض للطفل ويكون الطفل الجديد عم يستخدمهم. شغله ثالثه كمان بتجي ببال الاهل لازم نحن نبتعد عنها، انه هذا الطفل هلا بده يجيب لك هديه، فبصير الطفل الموجود يفكر انه كيف هذا البيبي بده يطلع من بطن ماما ويروح على المحل ويشتري، يعني هو عنده صلاحيات اكثر مني، انا ما في اعمل هذا الشيء. او ممكن يفكر انه كيف هاللعبه الكبيره بدها تساع ببطن ماما. كمان هذا الشيء بيخليه يحس انه في شيء مش ظابط، او بيصير في عنده قلق انه ليش عم بيصير في اشياء ما بتصير على الواقع. فلهيك نحن لازم نكون صادقين مع الطفل، ومش ضروري حتى اصلا نجيب هديه، بالعكس لازم نساعده نحتفل كلنا سوا بقدوم هذا الطفل، بركي كلياتنا نروح نجيب هديه لبعضنا كلنا سوا، لانه هي مناسبه سعيده للعائله كلها. لما يكبر شوي او لما يجي شوي الطفل الطفل الجديد ما ضروري نحن نحط عبء على الطفل الموجود نقول له انه بدك تضلك رايق، ممنوع تزعج الطفل، ممنوع تقرب عليه. خلينا كلنا نكون عم نتصرف مع بعض كأننا عائله، عم نعمل نحن الاشياء مع بعض. فينا نطلب منه هو يساعدنا مثلا بتحضير الحفاض او تحضير الحمام للطفل حتى يكونوا عم ببلشوا يبنوا علاقه مع بعض. كل ما نحن بنعطي صفه لطفل الطفل الثاني بفكر انه هو عكسها، يعني نحن اذا قلنا هيدا الطفل سريع البديهه، اذا انا ما عم اقول عن الثاني سريع البديهه تلقائيا هو صار بطيء البديهه. فلهيك نحن لازم نبتعد عن القولبه وبنفس الوقت نبتعد عن المقارنه. لما بنقول مقارنه يعني لما بنقول واحد اسرع اذكى اشطر اقوى، لانه هذا الشيء بيعمل حساسيات بين الاطفال وبخليهم على منافسه دايمه ليكونوا عم يحصلوا على انتباه الاهل. بيكبروا شوي الاولاد وبيبلشوا يتخانقوا مع بعض. كتير مهم ما ناخذ نحن طرف ضد طرف، لانه نحن منا قاعدين 24 ساعه على 24 ساعه مع الاولاد وما بنعرف الحق على مين. لهيك لما بيصير في اي مشاكل بيناتهم بنطلب منهم انه هن يحلوا المشكل مع بعضهم باشرافنا بدون ما نحن ناخذ طرف ضد طرف.